مليار بالمية سيدي. أصلاً أنا ما بسترجي أغلط معك بنوب. مو هذا هو سيدي. هذا هو سيدي. نسر ضبع صقر، هذا هو الهدف. حرك. واقف عندك. لك شو في؟ خدوه. بدي اسم كل واحد عم يشتغل او فاتح مكتب مراهنات. رح اقول لك كل الاسماء اللي بعرفها، بس انتبه في اسماء كبيرة. ها يا حاج علاك احترم شيبتك، نحن ما عندنا حدا فوق القانون. سجل يا شادي. سجل عندك: محمود تلي، بيهس الشمالي، رائد عنابي، عامر كعدان. هاي كل الاسماء اللي بعرفها سيدي.